منظمة هدفها الأساسي تقضي على الأديان، هدفها تمحي الأخلاق الكريمة وتحرف الفطر الإنسانية، والمنظمة دي هي الماسونية. عشان تعرف ايه هي الماسونية وايه أصلهم وتكونوا ازاي وايه أصلا أهدافهم، تعال معايا أقولك. بسم الله نبدأ. أنا مالك يوسف وانت هنا في قناتك عقل واعي. تاريخ ظهور الماسونية مختلف فيه، وده بسبب تكتمهم الشديد، لكن الغالب انها ظهرت سنة 43 ميلاديا على يد هيرودس أكريبا، وساعدوه الاتنين المستشارين بتوعه حيران أبيود ومولا بلامي. في كتير من الروايات الماسونية زي رواية الماسوني جورج زيدان قال ان الماسونية بدأت من سنة 715 قبل الميلاد على يد الروماني نوما بومبيلوس. بيقولوا ان هو أسس منظمة سماها أخويات للبنائين ووكلهم انهم يبنوا روما. جورج زيدان بعض الماسون بيقولوا ان اصل الماسون شويه بنايين وحرفيين اتجمعوا وعملوا مع بعض نادي وسموها البنايين الاحرار. لكن في بعض المحافل بيقولوا احنا والله مش عارفين امتى، كل اللي احنا عارفينه ان بدايتنا لما تاسس محفل الشرق الاعظم في لندن سنه 1717. بالمناسبه هتلاقي كل اسماء المحافل بتاعتهم فيها كلمه الشرق، وده لان في طقوسهم بيتجهوا ناحيه الشرق بالظبط زي عبدة الشيطان. تقدر تقول ان فرسان الهيكل اللي اتكلمنا عليهم قبل كده هم المنظمة الام للماسونية، لانهم بيتشاركوا نفس الاهداف ونفس الطقوس. حاجة كمان لازم تعرفها ان الماسونية واخدة اغلب افكارها من اليهودية المحرفة والسحر، وكمان مرتبطين بعبدة الشيطان، وهدفهم الاساسي انهم يخلوا اليهود يسيطروا على العالم عن طريق بناء هيكل سليمان اللي اتكلمنا عليه قبل كده في القدس. في بداية ظهورها كان اسمها القوى الخفية، وكان هدفها اغتال النصارى ودينهم ومنعه انه ينتشر. لكن الاهداف دي اتطورت وبقى هدفهم الاساسي انهم يقضوا على اي دين وتهميشه. اتغير اسمهم من القوى الخفية للماسونية بعد نشأة محفل الشرق الاعظم في لندن. وعشان تعرف يعني ايه محفل، فده المكان اللي بيجتمعوا فيه عشان ينظموا فيه نفسهم ويحطوا خططهم. والمفاجأة ان كان موجود من المحافل دي في العالم الاسلامي، منهم 3 في مصر، محفل ايزيس ومنفس ونور مصر. والثلاث محافل دول اتوحدوا سنة 1876 تحت اسم محفل الشرق الأعظم الوطني المصري. وبعد 11 سنة من نشأة المحفل ده انتخبوا الخديوي توفيق رئيس للمحفل عشان بكده يكون أول حاكم ماسوني لمصر. وسنة 1965 اتقفل المحفل ده بعد ما اتثبت انهم بيتجسسوا على مصر لحساب إسرائيل. الماسون بيصطادوا الملوك والرؤساء وأصحاب النفوذ عشان يديهم قوة انهم ينفذوا خططهم تحت مسمى الإخاء والحرية والمساواة والعدل. وطبعا احنا عارفين ان ده كله كلام فاضي، ستارة بيستخدموها عشان يقدروا ينفذوا افكارهم، زي تقسيم اي غير اليهود والسيطرة على اجهزة الدعاية والاعلام اللي من خلالها يقدروا يزرعوا جوه دماغك ان الشذوذ دي حاجة عادية. ايه المشكلة في كده؟ انت سطحي ولا مش متفتح يا ولا؟ بص انتوا يا مسلمين بتخلفوا كتير، ما تحددوا نسلكوا عشان ما تجيبوش مسلمين كتير يوحدوا ربنا ويقرفونا. يا اخي ده انت حتى هتوفر فلوس وتعيش احلى من اللي معاه 5 عيال. في النهايه يا صاحبي هتلاقي ان مواقع كتير بتقولك ان الكلام ده كله مؤامره. هتلاقي هوليود وغيرها بتنزلك افلام بتقولك ان هي جمعيه خيريه هدفها نبيل نشر السلام والحب واي كلام فاضي. اصلا قبل كده كان اي حد بيسرب لهم حاجه او بيكشف سر ليهم بيغتالوه، زي ما حصل مع الروسي شيرب سيفيردوفيتش. ومؤخرا بعد انتشار النت لقوا طريقه اسهل، وهو انهم يضخوا معلومات كاذبه عنهم، فاللي يجي يدور يختلط معاه الكذب مع الحقيقه. غير اصلا انهم استعانوا بوسائل اعلام زي هوليود وغيرها انهم ينشروا عدد كبير من الافلام والوثائق والكتب اللي بتظهر قد ايه هم كيوت والانسانيه بتخر منهم. بص يا صاحبي، انت كمسلم عارف ان تآمر بني اسرائيل وسعيهم للفساد في الارض ده شيء حاصل ومفروغ منه، وهتلاقي الدلائل عندك كمان في القرآن. بص حواليك كويس يا صاحبي، ووزن اي افكار بتشوفها وبتسمعها بميزان القرآن والسنه، مش بميزان الاخلاق اللي بيعرضوها ليك. لان الاشخاص اللي بيقولوا قمة الإنسانية إنك تتقبل فكرة الشذوذ كانوا من كام سنة بيحرقوهم وبس. ودي كانت حكاية الماسونية باختصار شديد. ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة عشان توصل لك الفيديوهات الجاية. سلام.